السلام عليكم، تعالوا نعمل مع بعض النهاردة الفطاير اللذيذة السريعة دي، مش بتاخد وقت خالص. جبت 1.5 كوباية من الدقيق ونص معلقة صغيرة من الملح والسكر وقلبتهم كده قبل ما احط المية. حطيت كوباية مية وبدأت ان انا اقلب واعجن، ولو احتجت ممكن احط ربع كمان. قلبتها بقى كده كويس وحطيت معلقة صغيرة من الزيت لحد بقى ما العجينة اتلمت معايا كده بالشكل ده. اسيبها ترتاح ربع ساعة. وكان عندي كيس شاورما صغير في الفريزر، بدأت بقى إن أنا أحطه على النار وحطيت معاه شوية خضار وحطيت معاه كمان شوية زيتون تدي طعم حلو قوي. قلبتهم بقى كده وعندي العجينة هنا بتاعتي، بص شكلها بقى عامل ازاي. ابتدي بقى افردها كويس قوي على شكل مستطيل واطبقها بالشكل ده عشان تبقى مورقة معايا وحلوة. العجينة دي ممكن تعمل 4 فطاير بس انا قسمتها على 2. ابتدي بقى احط الحشو وما زودوش قوي واقفلها كويس عشان ما تفكش معايا على النار. وفي طاسة وسط كده بدأت ان انا احطها، مش بتاخد وقت يعني حوالي 4 دقايق على كل جنب. وطلعت بالشكل التحفة ده يا جماعة، خطيرة وسريعة وسهلة وألف هنا.